مفترض العكس، يعني سمير يكون للامام وامجد. امجد عنده قدرات اللعب للامام مثل امير لو شنو؟ شوف، يعني اعتقد اكو يعني ارتكاز اثنين. امير بما انه هو يلعب بثلاثة ويريد يغلق الامور، امير وامجد امامهم الكسندر، هيك انا اتوقع. حتى ينطي شنو؟ لان الكسندر من اللاعبين يلعب للامام. عنده القدرة هذا. وما يمكن يلعب ارتكاز واحد وعنده ثلاث مدافعين. ما يقدر، لانه هذا العمق اللي انت راح اولا الاطراف عندك بالبداية. وايضا مواصفات امير وامير. ثانيا انت العمق الدفاعي لازم تحسنه، يعني اذا تلعب بثلاثة لازم تلعب بارتكاز اثنين. اعتقد انه ارتكاز اثنين وجود الكسندر ومع الاطراف اللي هم بايش والاي، بايش راح قلت لك ينطي حرية، وجود ايمن وعلى هذا دليل على انه في حاله انه فريق الاكوادور ضغطنا ممكن نلعب كرات طويلة بين اثنيناتهم يصيرون محط، يعني انا شفت ايمن المباراة الاولى مع المكسيك اكو كرات كان يحتفظ بها بس يفقدها لانه ماكو واحد يجي. على عندها القابلية هاي، تحتاج انت بعض الاحيان اللعب الطويل للجانب حتى تدفع فريقك الى الامام، فاعتقد بهذه الطريقة ممكن مثل ما ذكرت لك ممكن، ولو هو الفريق الاكوادوري حقيقة يعتمد بشكل كبير على الاطراف. يعني هو لديه كاستيلو. اكيد المعلومة اللي عندكم هي اطراف شيء. بلاش. ويعرف اكيد هو جابوا كابتن عبد الامير حلل مباراة اليابان ومباراة السعودية. هو بشكل كبير يعتمد على.